يعلمون ما يقولون ويفعلون ما يقولون وأخرجتموهم من حيرة الضلال إلى الإيمان بالفضائل تكونوا عند الله من المقربين، ولا يوجد أجر أفضل وأعظم من هذا الأجر. فنحن نتكلم معكم يا أساتذة هؤلاء الطلبة الذين هم في بداية أعمارهم ويسيرون على هدى أهل البيت، يسيرون على هدى الإسلام والقرآن. تذهب يمينا تذهب شمالا، لا تجد العلم إلا عند أهل البيت، لا تجد الصلاح إلا عند أهل البيت. بها وعلمناها وفهمناها وفهمناها، فإن شاء الله تكون ممن سار على طريق الأئمة الهداة من يكون حولهم وتتسع الدائرة. الإمام الهادي حينما أهدى له خليفة زمانه جارية، الإمام الهادي كان الخلفاء يتقدمون للأئمة لغاية جرهم إلى ما يريدون، ومرة يزوجونهم بناتهم، ومرة يهدون لكم الجواري بنية أن يجروا إلى مصلحة البلاد والحكم. لكن الأئمة حسب علمهم وإيمانهم ما كانوا ينجروا إلى ما تريده السلطة، وكانت السلطة بالأخير تبطش بهم سما أو قتلا أو سجنا. أهديت جارية إلى الإمام علي فسئلت هذه بعد أيام من الهدية، قالوا لها كيف حالك؟ قالت كنا عند الخليفة في البلاد الأموية كنا نلعب بالذهب، فجئنا إلى بيت الإمام علي الهادي وكان أشد شيء علينا أن تأتي إلينا رئيسة الخلف توقظنا لصلاة الليل. أشد شيء علينا، يعني كانت هناك تربية من قبل الإمام لمن يكون في داخل البيت، خدم أو أولاد